مرحبا مرحبا بن. اليوم اجاني تليفون من حدا قال لي تعا، انه لقاني بالطريق، المهم انه الي غرض رحت جبت. فهون من شركة حلويات العنبتاوي، يا رب كون قلتها صح، إلى السيد بسام الأشوح. كاتبين لي السيد بسام الأشوح، شوف شو باعتين لي. السيد بسام الأشوح، كلامك وحبك لحلوياتنا شهادة بنعتز فيها، ومن قلوبنا بنهديك التشكيل الأفخم من الحلويات المشكلة، وكمان تشكيلة من حلوياتنا الشرقية والقهوة. بنتمنى انها تعجبك ونسمع رأيك فيها، وبنتشرف بزيارتك إلنا في بلدك الثاني الأردن. إذا طلعت على الأردن بكون أنا اللي بتشرف، مش أهل الأردن. لتجرب أكثر من حلوياتنا الشرقية والغربية والكنافة، وجولة بمصنع عنبتاوي، والذي يعتبر من أكبر مصانع الحلويات بالشرق الأوسط. قرا لهم الرقم وفسر لهم الكود. Okay عرفنا. طبع لكم الكود. وقد بعثنا كمية من الحلويات لزوجتك. بعثوا لنا هيدي. هلا هون المهم. هول لإلي. لزوجتي؟ ما كاتبين لزوجتي كده، ما كاتبين بعثنا. بلا أنا هلا بكتبها بخطي وهن باعتينها. هذا نشوف. هلا أنا ما أقدر أقوم أوقف، المفروض أوقف يعني، بس أنا مريض بمشي على العصاية. بس يا حبيبي أنا ما فيني صورك أنت والحلو لأنه بخاف تدبقوا على بعض. طفي اخت امه. خلص يلا كفي خلص. في شركة دفن عند العنبتاوي لأنه بعد شركة دفن؟ شو لنشوف شو بعثوا لنا. بس هلا أنا مبسوط مش بالاشياء اللي بعثوها، مبسوط بالذوق المبادرة. هلا إذا بدنا ننطر بسام لهو يقص هدول رح نعاني من كارثة ورح نقضي نص النهار. لحظة، صوتك بيعمل error على أنا عربي مش بكلافة. يعني بقلاوة. بكلافة يعني بقلاوة. ايه بقلاوة. ايه أصل الحلو عنبتاوي. بعتين اشياء كثير. ساعدك؟ لا ما تساعديني، وفهمت علي. مبعوثين باسمي، طيب. مكتوب اسمي على اخت امها للورقه. وفهمتي؟ بكره بنتصل فيه بنقول لهم لمين؟ ليلي. انا بدي نكزه لتصير اكرهي. عادي مش مهم، المهم اكل حلو. شو هذا؟ لحظة لحظة. ببيعوا قهوة كمان. ايه صح، قرينا قهوة. شوفوا القهوة يا عالم. بن العنبتاوي. هلا اذا شربتهم كلهم هول، انا سؤال لصاحب العنبتاوي، اذا شربتهم كلهم بيعطوني اقامه بالاردن؟ بيعطوني اقامه؟ Thank you so much عن جد. شكرا سادة. حلو. اكيد اكيد حنعمل ندوقهم. بعد في وحده هيدي كبيرة، لنشوف شو هيدي. الكبير بده كبير. بعرف قلت لك الثقة، الثقة العمياء. في انا قص لانه عصبتني انت عم تقص. انا ما بعرف قص. بعرف. لو بعرف قص ما كان لسانك ما كان لسانك طويل هالقد. من ورا قلبك بعرف. بس سام حبيبي ما نزلت لل انا ايه انتبه التيشيرت. انا مريض يا ناس، بتمنى مساعدة مرضية. هيك هيك فاتحين فيديو. ما عم بقدر امشي، بمشي هاي عصايتي هونيك، بمشي على العصاية. بسام اكيد عم يمزح. يا بي حضرة صاحب العنبتاوي، هل انا بالنسبة للسكري عسبني بالحكام؟ طب ما انت ما تاكلهم كلهم حبيبي. مين قال لك؟ ليه ما ضروري نفتحهم كلهم، مغلفين يعني فيهم يضاينوا وقت طويل. ريحي ريحي بعد امرك. شو يعني ريحي؟ يا Okay هيدي ورجيني اياها please، بس استشبهت فيها. هيدي رح ابعتها للماما. ميرسي كثير. ماما مين؟ عن جد كلكم ذوق كثير حلوين واكيد كثير طيبين. وهيدي رح ابعتها لحماتي، sorry، هيدي رح ابعتها لحماتي لانها عن جد كثير حلوة. وهيدي رح نعطيها للشيخ اللي رح يكون شاهد على اوراق الطلاق من بعد ما قال لي ريحي شوي لانه تعامل معي بطريقة كثير جارحه. ميرسي كثير على الحلويات اللي بعتون، كلكم ذوق وانتم معروف عنكم الكرم، اهل الكرم. شكرا كثير لكم. وبسام بيعتذر ما حيقدر يكفي لانه انا دعست له على اصبع اجره الكبير. يا ويلي عليك قادرة.